عارف شو عم يقولوا لي؟ انا كمان والله بدي ابكي اليوم بال live. عم يجوا لعندي عم يقولوا لي روحي اعملي جسمك مثل هاي وهي، روحي اعملي كذا وكذا. اقسم بالله انه عم يقارنوني، عم لا صاير والله، صايرين يعني صايرين عم يكرهوني انزل شيء، يعني ما بعرف والله اقسم بالله. هلا انت اصلا احنا تخانقنا من وراهم، ما خلص والله تخانقنا. كنا طالعين بدنا نعملكم فعاليات وبدنا نعملكم كذا شغله والله، يعني تخانقنا انا وياه من ورا تعليقات. اخي مو طبيعي، مو طبيعي، صايرين نرجسيين متحكمين. يعني بدكم ايه، بدهم يانا نعيش حياتهم. هلا بيجي بيقولوا لك مو كلياتنا فئه، لا والله التعليقات عندي صايرة كلها متشابهة، ما صراحة انا كمان كلها نفس الشيء. انا كمان يعني ما بعرف، يعني صايرين والله ما عم يعجينا نفس، لا نصور لا نطلع، ما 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 بتعرف انه انا ليش فتحت live؟ بدي احكي معهم وكمان بدي اطبخ، يعني على الحالتين قلت بلتها فيهم وكمان بدي احكي. بس اقسم بالله العلي العظيم كنت جاية بدي اعتزل لايفات، بدي اعتزل كل شيء من كثرة الضغط وال stress يلي عم تعملوه لإلي ولإله. يعني حاسين حالنا يعني مهما عم نقدم لكم ما عم تقتنعوا. بدهم ايانا نعيش على جزيرة وبس انا وياكي لحالنا بالجزيره هاي، وما حدا يقرب علينا ولا نقرب على حدا، وننقرض عن العالم كله، وانا اغلفك بكيس نايلون واغلف نفسي بكيس نايلون وهيك بس يبين عيوننا ونطلع هيك. والله عيب عليكم اقسم بالله، والله الشيء اللي عم تعملوا كثير. الفئة عم يسمعوني؟ ايه عم يسمعوا. لا هسه هن هي الفئة اللي بتيجي بتقول لي روح خي خلي مرتك تغير لبسها. اخي شو شايف عم تلبس ايناس؟ يعني ما بعرف، شوف لي بنت بتلبس هيك استر منها بالتيك توك، ما بفهم يعني والله ما بعرف شو، ما خلص كرهت اقسم بالله كرهت. لا اي شيء بيعجبهم، لا ان كان نزلت سنابات بيقولوا لك ليش ما عم تفتح لايفات، بتفتح لايفات والله هذا مو مكانك، ارجع على السنابات. بتنزل سنابات ليش ما عم تروح على اليوتيوب، بتنزل يوتيوب والله ما جوكم، جوكم بالسناب احلى. تلتقي بعالم ليش عم تلتقي بعالم، هالعالم مو حلوين. ما بتلتقي بعالم ليش هيك مبعدين عن الكل وعنكم خناقات مع الجميع. ما طبيعي، ما طبيعي، اقسم بالله ما طبيعي. يعني حتى انا جايين عم يعملوا لي ضغط موزو، يعني مهما عم بعمل معهم، مهما عم حاول اتفاعل واصور وكون منيحة معك انت ومعهم، هن عم يجوا لعندي ليه ما عم تعملي لزوجك هيك؟ ليه ما عم تعملي؟ عم يحسسوني انه والله عم يضعفوا شخصيتي اكثر واكثر. ما بعرف هلا بس نحن ال fans تبعنا هيك ولا كل الناس؟ صاير fans نا toxic، اقسم بالله صاير fans نا toxic. ما بعرف انا والله العظيم انا كمان تعبت اقسم بالله، والله ما لي خلق. ليك اليوم تخانقنا والناس وصلت على البيت ورحت والله. يعني بسببكم انتم حتخلونا انا وياه بعيد الشر نوصل لاماكن ما بدنا نوصلها. يلا ماشي ماشي bye. روح حبيبي، المهم.